Marhaba bikum sur Talza TV, la finale de la quotidienne de Travel to Do qui fête ses 10 ans. Travel to Do organise un grand jeu concours à l'occasion de son 10e anniversaire où ربحتكم depuis le 15 mai des voyages لمات برشلونة واسطنبول. واليوم جلي نكتشفوا مع بعضنا شكون باش يفوز بالغران فواياج، شكون المزهر اللي باش يمشي لكاليفورنيا باش يمشي يشوف لاس فيغاس، لوس انجلوس et سان فرانسيسكو. وكيما كل ليله معايا سيري لا ريبريزونطون دو ترافل تو دو. مرحبا بك سيري. مرحبا خوله. والاستاذه سندس العشي العدل الارشاد نتاعنا. مرحبا يا استاذه. بيك يعيشك. ومعنا الليله حاضر في البلاتو معنا لو ديريكتور جينيرال دو ترافل تو دو سي طارق العساتي. مرحبا بك سي طارق. مرحبا بكم ويعطيكم الصحة. قاعد نتبع فيكم كل يوم من اللي بدات ليميسيون من لو 15 ونشوف في سيرين من ترافل تو دو ولات كاريمون اون انيماتريس دو تالون. ونرحب مدام العشي ويعطيك الصحة خوله. دونك اليوم حبيت تكون حاضر دونك بور فيليسيتي لو غانيون الخشين باش يربح ان غران فواياج ماهيش تركيا باش يمشي الكاليفورني معناها بعيدة برشا. يستابي 14 heures de vol وباش يشوف حاجات غريبة وعجيبة. سي مانيفيك. وان شاء الله اللي باش يربح اليوم ان شاء الله عمره ما سافر ان شاء الله. وشو كي ديكوفيرت مشينا برشا ويبدا فهمتني ولا مغروم باللي زيتازوني اتسيتيرا. 10 ans تالي كيما اليوم ترافل تو دو ا مي اون لين سون سيت ويب وبدات الاكسبيريونس نتاعها لافونتور دون ان بتي جاراج في تونس العاصمه avec juste 2 personnes يخدموا في الشركه الوقت هذاك. وبدينا الباركور نتاعنا عام 2004 حتى 2006 يمكن قابلت 21 انفستيسور دي سوسيتي à capital risque et des hommes d'affaires etc. و سيت ان رود شو معناها فظيع معناها خاطر تحضر جمعتين قبل والرونديو نتاعك وتمشي وبعدين تفشل اشاك يقول لك لا ما عندناش فلوس ولا هاتراشون ولا دي غارونتي. سيتي با فاسيل معناها كدي اشاك. لو 21 بيرسون اللي هو سي جلال البوليسي الله يرحمه لا سول بيرسون كي ا كومبري اش قاعد نحكي. بدات ديو ديليجنس في الوقت هذاك قعدت 9 اشهر وفي الاخر الى دوني سون اكور وبدينا المشوار بتاعنا الله يرحمه وينعمه. دونك سي كيلكان كي في بوكو بور لو توريزم تونيزيان سي جلال بوريشه. وبدينا الاكسبيريونس لافونتور الجديده من عام 2006. دونك اليوم ترافل تو دو تمثل معناها ان اكتور ليدر دون سون مارشي. بدينا قلت لك بزوز من الناس اجوردي ترافل تو دو تشغل 120 شخص 65% بنات و 35% ولاد. دونك احنا كيفاش نقولها هي في المجلس التاسيسي تنصف عدينا من غادي بشويه. دونك عملنا التنصف وزدنا فيه شويه. ودونك ترافل تو دو جيري بار دي فام en fin de compte. Et je salue la femme tunisienne sur le passage. Donc avec les femmes, on a fait Travel to Do, on a fait le leader في المارشي تاع تونس في السياحه الالكترونيه. Donc تشغل قلنا في 120 personnes. Elle réalise un chiffre d'affaires de 20 millions de dinars. Donc avec les chiffres de 2013, mais inchallah nous sur 22 millions en 2014 malgré la crise. Travel to Do عندها 22 points de vente répartis sur tout le territoire tunisien من بنزرت حتى الجربه. كان عندنا بوان دو فونت في بن قردان ما سكرناه من الوضع ماك تعرف شويه في ليبيا ماهوش باهي. ايفولو دونك باسي بور ريميرسي ليستا نتاع عباد اللي هما tous les collaborateurs pardon de Travel to Do حتى اللي خرجوا من Travel to Do مشاو pour d'autres challenges حتى اللي خدم نهار ومشى il a participé dans le développement de cette aventure. Merci à tous nos clients
عاونونا برشا وسون سي كليون لا راه ما كانش ثم ترافل تو دو. احنا زاد خدمنا بالكدا والاكسبيريونس كليون في ترافل تو دو حلوه برشا. كون فو تيستي لو سيرفيس دو ترافل تو دو ما عادش تبدل دونك سي تري كونفورتابل دو كولابوري افيك ترافل تو دو. جو ريميرسي اوسي لي زوتيليي les fournisseurs hôteliers اللي هما عاونونا برشا في الاول وقت اللي نعملوا 2 كليون بار سيمين وما نعملوش برشا كليونات on nous a soutenu على الاخر. Je remercie les compagnies aériennes كل. Je remercie aussi tous les partenaires technologiques de Travel to Do اللي هما les architectes نجم تقول اللي يخدموا على لا بلاتفورم l'évolution de la plateforme les outils technologiques اللي نطوروهم في Travel to Do. راهو مش كان هكا لو سيت انترنت فيترين سي بوغي technologie derrière. Les back-office نتاعنا كلهم تكنولوجيا. on dépense pour quelques centaines de milliers de dinars كل عام en technologie. كي يجيونا عباد من برا يقولوا لنا انتم شركه امريكانيه نقول لهم تونسيه ما فما حتى قاوري في الشركه. exactement. Et je remercie bien sûr les équipes de Telza TV اللي هما ورا الكاميرا توا ويعطيهم الصحه من اللي بدينا حتى لتوا فهمتني ولا ça se passe très très bien. Et à leur tête si Zouhair Latif et Wakaour. Je remercie vous bien sûr bien évidemment Cyrine ou Khaoula ou Madame Hachi. Et je donne la parole à Cyrine اللي باش تتكلم الكليون تاعنا اليوم. هكا ولا نتعرفوا على الكليون اللي باش يربح لو غران فواياج اليوم. دونك نديو بالتيراج دو سور استاذه. اي ظهر لنا رقم الفائزه والفائزه على الشاشه باش نحاولوا نتحصلوا عليه مع سيرين ونتمنى له حظ سعيد ان شاء الله. الو عسلامة. عسلامة مسيو معك سيرين من ترافل تو دو. مرحبا. يعيشك. انت ربحت معنا في لو غران جو كونكور دو ترافل تو دو فيت سي 10 ans. اما قبل ما نقول لك شنو هي الكادو نتاعك حبيت نعرف اسمك. خالد الشاطر. مسيو خالد مرحبا بك مسيو خالد. انت ربحت معنا ان فواياج بور 2 بيرسون باش يهزك لكاليفورنيا باش تمشي لاس فيغاس لوس انجلوس اي سان فرانسيسكو. اخي تحكي بجدك. Oui, c'est une très grande surprise pour vous, monsieur. C'est une grande surprise, je suis désolé. Un petit client Travel to Do, c'est Khaled. Donc, puisque vous êtes client Travel to Do, اسمك خرج في tirage au sort وباش يهزك لكاليفورنيا المرة هذه. Certainement تبع فينا كل يوم على تلفزة تي في. وجيني حتى مسجات من عندكم ومعناتها عندكم نمرة معناتها صحيح معناتها. Tout assuré راهو الفول الأوتيل. بارك الله فيكم. وكيفاش هذا شنو مطلوب توا؟ غدويك مسيو نتصلوا بيك باش نعطيوك أكثر التفاصيل، واضح سي خالد؟ إن شاء الله إن شاء الله. ما قعد لي كان باش نقول لك مبروك. بارك الله فيك يعيشك بارك فيك. يعيشك سي خالد يعيشك سلامة. دونك مبروك السي خالد. نحب نهني زاده اللي ربحوا معنا في لي فواياج الاخرين الكل لي 16 فواياج اللي تعداو. دونك قبل ما نقول لكم بسلامه هي تشوفوا مع سيرين لي نوفوتي شي ترافل تو دو. انا في اخر ايبيزود ما قعد لي كمش نقول لكم بون للي ما ربحش بيان سور فواياج معنا نجم كوميم تسافر مع ترافل تو دو تمشي بيان سور لي فواياج اورغانيزي نتاع لي جروب نتاعنا. تلقاو بلوس دو ديتاي على السيت نتاعنا www.traveltodo.com. فما باغ اكزومبل اسطنبول à 999 دينار اون تي تي سي. ومرحبا بكم معنا بيان سور. يعطيك الصحه سيرين. قبل ما نقول بسلامه نعطيك كلمه الختام سي باش نقول مبروك للكليون هذا فريمون مزهر اسطنبول كاليفورنيا راه ما صدقش كمان حتى هو حاجه خلق لها يعطيه الصحه. نتمنى نكون في بوقته. فوالا كلنا نتمنى نكون في بوقته. ميساج للتوانسه بربي اللي يتفرجوا فينا توا. سيت اني اون فا اون سيزون كاربوليان. تعرف معناها كاربوليان؟ فسر لنا. الوزيره نتاعنا شو اسمها؟ تعرف علاش ولا؟ فوالا فسر لنا علاش. Je conseille aux Tunisiens d'aller faire leur réservation tout de suite. Je le dis حتى الخيل اللي يسمعوا فينا توا من لو 15 جوان حتى لو 15 سبتمبر نشوف بركه beaucoup d'hôtels ils sont à 95% d'occupation.
دونك اللي يقول لك الوزيره هذايا كذا ولا كذا راه ما عندوش حق. الوزيره نتاعنا تخدم خدمه كبيره برشا. Je ne jette pas des fleurs, mais quand la chose marche, il faut le dire aussi. Et la saison s'annonce vraiment très chaude. معناها les chambres ما عادش كان ما نمشيوش نريزيرفيو معناها dans les jours qui viennent. Si vous allez vous représenter dans les agences في جويليا راهو n'allez rien trouver في août. داكور. يعطيك صحة سي طارق، يعطيك صحة سيرين، يعطيك صحة أستاذة. أنا نقول لكم توا بالسلامة. يا بيانتو سور تازا تي في. باي باي.